ما اخويا بغيتي الفتوح نعطيوه لك. انا خوتي تكبسوا ال partage، كلشي يدخل عندي عند الفقيه. فقيه عارف، قول لي شنو عندي، الله يعطيك الصحه، قول شنو عندي من القدام، واش نطفر ولا لا؟ هادي ديما انت ما تفير، راه كتدبر على الهمازي وكلشي، وعلى يديك متقوبه، راه ما تجمعي والو. ودي متقوبه اخويا، ما يجينيش الراجل يعطيني الفلوس كبر من التقبه اللي عندي. واخا يعطيك الفلوس، عباد الله، راه العقل اللي ما عندك، راه انت كتقلبي فين. انا خاصني يكون عندي راجل كثر من التقبه اللي عندي في يدي. لطيفة ودي يا لطيف، وهي هذوك صحاب الزروات. تبعتيني، زيد كمل، هضر شنو عندي، عافاك هضر. شوف، قلنا لك اودي عاوتاني شهر 6 راه غادي حل الكارطه. فيها. لك عاد هضر. ها؟ السيد مازال ما حل كارطه، ما هضر، ما شاف، ما بطفراش، هذا بحال هذا كيطيحوا لك ال moral. شوف شوف، عاد طفر هاد العام، كاينه الهمازي عاوتاني صح، ولكن راه المشكلة راه ما غتجمعي والو، راه العقل ما عندك ملي كتكون الهمازي. ندخل انت شغلك، نجمع ولا ما نجمعش، ندخل بعدا ويحل الله. صافي صافي، عاد دخلها من هنا عاوتاني في رمضان كاين شي حاجة عاوتاني. اش كاين في رمضان؟ الفلوس الفلوس. زيد، اش كاين عاوتاني؟ كاينه تقريبا شي 3000 ونص هكاك تقريبا. دولار؟ أو المليارات. واش مليار؟ اودي لا عليك، عشان 3000 وشي حاجة. واش درهم؟ وياه الدولار الدولار. انت 3000 درهم ديالك. شوف، بغيتي 3000 درهم، كنقول لك الدولار. دولار. اه، الله يسخر لك، الله يسخر لك. هذا المليون. هاي. وشوف، عندي شي زواج، شي سفر، شي ولاد، شي؟ لا لا، هذاك ولد الحرام واحد طاح عليك هاد الايامات، غنقابلك في ديك البلاصة اللي كتمشي ليها. وحاذق. لا لا، ولد الحرام لا، صاحبو اللي لاباس عليه. ما خلانيش نقول لصاحبه. ابي خلينا دابا نمشيو نعسو في حالتنا. شوف لي في داك الكتاب ديال اليهود. الكتاب ديال اليهود غالي شويه، عرفتي، راه ما كنشوفوش فيه في هاد الليل، شوف. راه غويته هادي، ما يغلاش عليا. انت غيسهل عليك ربي، راه قلنا لك اودي هذاك ما بغاش ديزيلي، وانا غادي ديزيلي. واش كاين شي واحد؟ ها هي فاطمة صاحبتي فاطمة المطنوخه، فاطمة قاطع، سمعها فاطمة، انا غادي ندخل شي فلوس هاد الايامات ولا طفي الضو، سمعها فاطمة على ودنيك. وقدام هاد 400 اللي كيشوفوك غادي تدخليهم. وقتاش؟ غدا؟ المهم هاد الايامات غتدخليهم، وغادي تصيفطي شي حاجة في الثاني ديال رمضان، تصيفطي شي حاجة للمغرب الوالده. سمعها فاطمة، كلشي غيجي من عندك، راه ماشي من البراني، من عندك. دخل فلوس من فطوم الفقيه. فطوم صاحبتي، شوف. مالها؟ مسكينه حتى هي مسكينه، عرفتي، مسكينه عندها الحسادات وعندها المغيرات وعندها الباترونات وعندها الخانزات تابعينها في حياتها، بغيت لهم ال cancer، بغيت لهم مصيبة تصيبهم. فطوم صاحبتي راه مزوجه في قطر، شوف ليها، الله يسهل عليك. واخا يتبعوها هذاك الشيء مزيان، باش ما كيكثروا عندها المحسده، كيكثروا عندها الفلوس، الله يحفظ. الحمد لله، والله ما كذبتي، اقسم بالله ما كذبت، ربي عاطيها وما تابعينها وربي عاطيها، زيد. لا، واحد السخاره ما عرفتش كتهلا فيها مزيان. عندها شي سخاره كتسخر ليها. انا بطلت شواتي عند البركة، قال لك تجيب لها الخبارات. لا انك غير، لا انك راه تبسي. شواتي، ناري بطلت شواتك، شنو والله ما قدرتي بيتها، عارفه انا عندها البركاكه ديالها، زيد. خلينا، راني خدام غدا، الله يهنيك. هو غير يقول لي واش راجلها كيخونها؟ علاه يقدر يخونها هي بعدا؟ كتخليش بني تنفس. لا درتها مع حوايجهم، كتشملهم اكثر من الكلاب. تقلب حوايجو ب la loupe، كدير له هكذا بالبو كبيره. دابا انا تنبغي نجي نجيب لها التبركيكه، ولكن كنخاف نفرقهم، دابا لا، لا، هي لا. صاحبتي وما كنبغيلهاش الأذية، فهمتيني؟ واخا نشوف بعينيا، دابا هي حدايا، ما نقدرش نقول ليها راني شفت ولا ما شفتش، فهمتيني؟ ما نقدرش، ولكن حدا مازال ما شفتش، فهمتي؟ ما شفت شي حاجه. كل هادو تيقول لك هادو غير ناعسين مقابلينك هنا، واش ما كاين حتى شي معنى هاد الشاشة هاد الناس عندك هنا؟ هو هادشي اللي عطا الله. وبخير عباد الله، بداك البخور اللي صيفط لكم ما كتبخروا ما والو. الا بخل صيفطتي ليا. بخري بخري ال groupe. باش نبخر. راه جيبي مبخرين. مسخوط هاد غيتا، الله الا مسخوط. غزال. قالت لك شوفوا خوتي، عافاكم دخلوا لي عند علي تيفوين الرجوله، كيدير تنظيفات. ان شاء الله واعر. غيجيو عندي انا ما عندي ما يدخلوا، يجلسوا عندك انت. اش غيدخلوا عندي؟ ما تدخلوا عندي، اعطيني واحد اتساع. شوف الافلاك، الفلك، الابراج. شوف برج غيتا. الجدي، هذا البرج الخرا ديال الجدي، شنو عنده هذا الشهر هذا؟ اودي ماشي راه مشكلة، راه ما يخصك حتى خير. انت كتروني، عرفتي شكون؟ النص ديال حياتك خرج عليك الفم، ما كتسكتيش حتى كتقعدي مثلا بلا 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 داك الشيء. سيري بحال. ليه؟ ما سمعتيني؟ بقيتش كنهضر وما عنديش صحابات. صاحبتي وحده هي في الطب وكنهضر معاها مرة مرة بالتليفون، باش هي كتكون مشغولة في دارها. صافي، واحد شوية غادي يدق عليك واحد السيد، ما عرفت شكون، واش خدا في البلاصة فين كاينه تماك. الله اكبر اخويا، اش بيني وبينو خير دق عليا هاد الميكروب؟ اش بغيتي تقول عندي؟ شو بغيتي تقول؟ دق عليا. لا كاع غيتا، لا. ها؟ تهلاي في راسك وتهلاي في الناس هنا. وقولي علاش يدق عليا؟ انت اللي عارفه علاش يدق عليك. واش خايبة ولا زوينه؟ لا لا، زوينة زوينه. موناليزا. يلا. حبي صافي. تهلاي في راسك. غادي واحد في الحقيقة انا اللي غنمشي ندق على عباد، انا اللي كنهجم على عباد الله. تحياتي لكم الاخوان، تهلاو في غيتا مسكينه، والله الا قلبها ظريف مسكينه، لا عمرها الله يكبر شوف بك. اخوتي، علي كنعرفو 5 سنين دابا، من وعرفني عليه هاري بادر، راه من العائلة ديال هاري بادر، والله يعمر به الدار والطيب، وعمرني ما شفت منه حاجة خايبه، وعمرو تا هو ما شاف مني حاجة خايبه، وعمرك ان شاء الله ما تكون بيناتنا حاجة خايبه.